تبدا تشوف عالم جديد تكون فيه انت سباق، عالم تكون فيه انت صاحب الرياده وتحقق مدخول مالي كبير، تحب توصل تبدل حياتك وتحقق طموحك، تحب تنجح وتوصل لاهداف كبيره. هذه فرصتك. النيل ديجيتال مول يعطيك الفرصه باش تبدل عالمك بيدك. النيل ديجيتال مول هو سيت دو فونت ان لين تونسي فوندي بار نيامبوليس ارت برودكشن، يعطي المجال كل واحد عنده الرغبه انه يمارس النشاط نتاعو ويربح منه فلوس عن طريق التسويق الشبكي الماركتينغ دو ريزو باش يبدا المشروع الخاص به رسميا. كما يعطي المجال كل واحد عنده منتوج ولا قيمه باش تبيع البرودوي نتاعك في البوتيك الخاص بيك. وزاد يعطي المجال لاصحاب المشاريع في قطاع الخدمات باش يعرفوا باختصاصاتهم اون لين. ينجم يكون ان فورماتور، ان تكنيسيان، ولا اي واحد عنده سونتر دو سيرفيس، سونتر دو لوازير، ولا اي واحد عنده سونتر دو بوتي ولا سال دو سبور ولا اي نوع من الاختصاصات الاخرى. أما الحاجة اللي تميز بها النيل ديجيتال مول اللي تخليكم تحققوا مرابح كبيرة هو إنه استراتيجي دو ماركتينغ متاعنا بازي سور لو نيتورك ماركتينغ اللي هو التسويق الشبكي، واللي يعطي لكل واحد فيكم فرصة باش يأسس مشروعه الخاص ويحقق مدخول كبير برشا اترافيغ لو ماركتينغ دو ريزو. النيتورك ماركتينغ هو أسلوب لتسويق لمنتجات وإلى الخدمات شركة معينة عن طريق الباريناج، يعني كل حليف يتكون باش يتعلم يجيب حلفاء آخرين ويربح مكافآت مالية على مجهوده حسب نظام مكافآت واضح. خاصية النيابوليتان اللي هو أديرون في منظومة التسويق الشبكي في النيل ديجيتال مول هو أنه يكون إنسان خدام جدي ويحب يتعلم مهنة جديدة، وتكون عنده القدرة إنه يطور من روحه كل يوم ويبتكر ديزيدي انجينيوز اي ريفرز، إنه يحب يعيش في الكونفور اي لو بونور، يكون عنده قدرة كبيرة على التواصل ويتعلم يعمل ريزو بروفيسيونيل كبير، يتعلم ثقافة جلب المال باش يحقق ثراء عن طريق جهده. النيل ديجيتال مول هو الشركة الوحيدة في تونس والعالم العربي اللي تخدم التسويق الشبكي في قطاع الخدمات، خاصة les services digitaux واللي هو أقوى برشا من قطاع المنتوجات. Parmi les services اللي تقدمهم الشركة خدمات الويب كيما لا كرياسيون دي سيت ويب والديفلوبمون بصفة عامة، وخدمات الإشهار كيما لا كرياسيون دي لوغو et les identités visuelles. Les tournages des spots et des shootings وغيرها من خدمات الإشهار كيما تقترح عدة خدمات في مجال الترفيه والبوتي. Nil Digital Mall vous assure aussi des packs de formation في اختصاصات الويب والتكنولوجيا والفنون واللغات وفي plusieurs autres domaines، وفما أكثر من 3000 سيرفيس et formations تلقاهم في السيت nil.tl. نيل ديجيتال مول يوفر لكم الإمكانية باش تتمتعوا بالفرصة هذه بمبلغ استثمار صغير برشا بالمقارنة بامتيازات الربح اللي يوفرها لك. مبلغ الاستثمار في الباك دونتري هو 270 دينار. المبلغ الصغير هذا يولي عندك متجر إلكتروني خاص بيك بارمي لي بوتيك دو نيل.tl. البوتيك اون ليني هذه تنجم تحط فيها منتوجاتك بكل حرية، إذا كان كوميرسون ولا ارتيزون ولا بروبريتير دو مارك. كيما تبيع منتوجاتك تنجم زادا تبيع منتوجات غيرك، كيما تنجم تخدم الكوميرس اون ليني بالمنتوجات اللي يحطها على ذمتك الموقع نتاعنا، وهكا تلقى روحك بديت مشروع مربح من غير راس مال. الكوميرس اون ليني ما يقتصرش معانا كان في البرودوي، حتى إذا كانت بريستاتير دو سيرفيس وإلا كوتش وإلا فورماتور وإلا عندك سنتر دو سيرفيس، تنجم تعرف بنشاطك المهني مهما يكون اختصاصك اترافيغ لو موند ديجيتال، وهكا تدعم نشاطك البروفيسيونيل وتقوي مدخولك. حتى الفنانين ينجموا يستغلوا البوتيك اون لين نتاعهم كوم اون بلاتفورم ديجيتال يحطوا فيها كليباتهم وتصاورهم واغنياتهم ولا اي كرياسيون ارتستيك اخرى. والبوتيك اون لين عندها عدة استعمالات أخرى كل حد حسب نشاطه. لوربيت اريانين هو المنظومة اللي تجمع لي زاديرون اللي نتوركور نيابوليتان الكل. كل عضو جديد ينضم لنا يولي عنده المدار الخاص به ويكون هو او سونتر دو سون اوربيت، وهذا اللي يمكنه انه من النهار الاولاني ينجم يبدا يصنع عالمه عن طريق الماركتينغ دو ريزو. الجيل الاولاني في الاوربيت اريا تنجم تعمل فيه الانسكريبسيون تاع 7 اشخاص جدد اللي تعملهم انت باريناج، والاعضاء الجدد هذو هما زادا نعلموهم يعملوا ريزوتاج معاك وتتعاونوا في نفس الفريق باش تجيبوا حرفاء جدد، وهكا يولي عندك اولادك
وأولاد أولادك اللي يمثلوا الجيل الثاني بالنسبة لك أنت. واللي هما زادا نعلموهم البروسبكسيون، وهكا الأوربيت الخاص بيك وبكل واحد من النيابوليتان اللي معاك في الفريق يمشي ويكبر بالمجهود متاعك أنت وبمجهود لي زونجوندغ اللي في الأوربيت الكل. وهذه قوة نيل ديجيتال مول. تو سامبلومون تو لي زاديرون يوليو يخدموا في نفس الهدف ويتعاونوا باش يكبروا مدارهم على ميثود دو ماركتينغ كوبيراتيف. يعني كيف الباران يجيب أعضاء جدد يصير لومبلاسمون تاعهم في الأوربيت اريا عند أولاده وعند أولاد أولاده اللي هما دو لور كوتي يعاونوا لابلاين باش يكبر كيف يساهموا بضم حرفاء جدد يكونوا اوتوماتيكمون مسجلين في المدار نتاع الباران الولادي. وهذا اللي يصنع لا لوجيك دي جينيراسيون. دونك السبعة يوليو 49 و49 يوليو 343 ومن بعد يوليو 2400 في الجيل التالي ومن بعد يوليو 1000 في الأجيال الموالية. كيف كل واحد يجيب واحد، ال100 يوليو 200 وال1000 يوليو 2000 وهذا بفضل مفعول الدوبليكاسيون. وهذه قوة الأوربيت اريا مول. وانطلاقا من لا لوجيك دي جينيراسيون يبدا نظام المكافآت الماليه اللي يربحوها النيابوليتان انسكري في الاوربيت ارياني. اولا عندك المكافاه المباشره اللي تاخذها انت مباشره في ظرف 24 ساعه على كل حريف جديد تساهم فيه انه يشري خدمات باك دونتري نتاعنا اللي قلنا يسوى 270 دينار. معناتها على كل حريف جديد انت تجيبه تاخذ عليه 70 دينار وعلى الحريف السابع تاخذ 270 دينار بالكل ليك. معناها على الحريف الأول تاخو عليه 70 دينار والحريف الثاني 70 دينار والحريف السابع تاخو عليه 270 دينار الكل ليك انت. مصدر الدخل الثاني هو المكافآت على الأوربيت اريا اللي هو المنظومة اللي تجمع كل أعضاء في أجيال متتالية وأنت وفريقك مهمتكم تكونوا عدة أجيال بالتعاون مع بعضكم. أبارتيغ من إكمال الجيل الثالث نيل ديجيتال مول يولي يعطيك مكافأة مالية شهرية تبدأ ب 320 دينار كل شهر في مستوى اللي بعده تولي 1100 دينار كل شهر وبعد 4100 دينار كل شهر وتنجم توصل ل 7700 دينار و17000 دينار شهريا في المستويات التالية. مصدر الربح الثالث اللي هو النسبة اللي تاخذها من عمليات البيع والخدمات اللي قدمها السيت نيل بوانتين واللي تقوم بها انت والفريق نتاعك. دونك كيف انت تقوم من بيع واحدة من خدماتنا تاخذ 22% من سوم الخدمة، يعني تبيع السيرفيس نتاعنا يسوى مليون النيل يعطيك 220 دينار بالوقت. كيف تبيع سيرفيس يسوى 100 دينار كيف تاخذ 22 دينار وانت والكاباسيتي نتاعك. لكن القوة في السيستم نتاعنا انك زادة تاخذ على مبيعات اللي حقوها اعضاء فريقك. من الجيل الاولاني تاخذ 7% من سوم اي سيرفيس باعوه اعضاء فريق. من المبيعات الثاني تاخذ 5% ومن اللي بعده تاخذ 3%. والنظام هذا يخليك تحقق مبالغ كبيرة برشا اللي تمشي وتكبر مع الوقت. كي تعرف انك من الجيل الاول نيل ديجيتال مول يمكنك من مبلغ قيمته 7% من مبيعات 7 اشخاص و5% من مبيعات 49 منخرط في الجيل الثاني و3% من مبيعات 343 شخص في الجيل الثالث و3% من المبيعات 2400 شخص في الجيل الرابع 2% من المبيعات من الجيل الخامس اللي يفوت 17000 شخص و2% من مبيعات الجيل السادس اللي فيه عشرات الالاف من الاشخاص. نعطيك مثال، وقت اللي يوصل عندك في الأوربيت اريا الخاص بيك 5 أجيال تكونوا من مفعول الديبليكاسيون اللي ساهموا فيها أعضاء الأوربيت الكل، تلقى روحك تاخذ في نسبة 2% من المبيعات اللي يقوموا بها 17000 شخص منتشرين في العالم الكل. يعني لو كان كل واحد يوصل لك منه 10 دينارات تخيل الرقم اللي تنجم تربحه. بديت تفهم اللي هذه فرصة حياتك؟ مصادر الربح مع نيل ديجيتال مول ما توفاش هناك، فما عدة مصادر أخرى. نجم تربح كتبيع منتوجاتك على نيل بوانت ان. وفما مكافآت للغراد، كل غراد توصل له عندك عليه مكافأة. كما يحط نيل ديجيتال مول ميزانية لدعم وتشجيع الطلبة والفنانين والحرفيين، أوسي لي ستارت ابور باش يدعموا نشاطهم. وفما مكافآت للشالنج اللي هما موجودين على طول العام. كل ما تنجح في شالنج انت وفريقك تكون عندكم مكافآت مالية وكادوات. أكيد بصفتك نيابوليتان تتمتع بتخفيضات كبيرة على كل المنتوجات اللي يحطها نيل بوانتين على ذمة الحرفاء.
كيما فما سيستم مكافآت وتشجيع والمتمثل في دي بري سون انتيري، يعني يولي عندك الحق في سلفة مالية ترجعها من المكافآت اللي تاخوه مقابل جهدك. كما يحط النيل بوانتين ميزانية لتشجيع الطلبة والحرفيين والفنانين بالستارت ابر باش يدعم نشاطهم. سهلة برشا باش تبدا مشروعك معنا. il suffit انك vous bénéficiez من خدمات الباك دونتري اللي قلنا قيمته تسوى 270 دينار كي vous permet انك تاخد البوتيك اون لين بتاعك وتسجل في لي سيسيون دو فورماسيون اون ليني اللي باش يفيدوك برشا. وتعمل انسكريبسيون في الاوربت اريا النيل، والتسجيل نجم تقوم به عن بعد عن طريق لين ديسكريبسيون اللي تبعثوا لك الاداره ولا البرام تاعك. وتكون يا بوليدان ناشط وكرياتيف. نستناو فيك. باش تنجح معنا أهم حاجة تكون عندك عقلية إيجابية وتطمن بروحك وتقرر إنك تنجح. يلزمك تكون جدي وبوسور وتسعى باش تحقق أحلامك. احنا ما نخليوكش وحدك. اول حاجه نكونوك اترافير بلوزيور سيسيون دو فورماسيون على طول العام وناخذ بيتك في خطواتك الاولى باش تتعلم تعمل بروسبكسيون للحرفاء المهتمين. ديك تقرر باش تبدا التجربة هذي دخلوك معنا في فريق ديريجي بار دي ليدر بروفيسيونيل ونعاونوك باش تنجح. بالأول تبدا بالمهام السهلة والفريق متاعنا يتكفل بالإقناع والفونت. وكل ما تتطور المدربين يوجهوك باش تزيد تتعلم تقنيات جديده تعاونك باش تربح اكثر. المهم انه تكون عندك السواف باش تطور روحك وكل يوم تتعلم حاجه جديده. واحنا نعلموك كيفاش تلقى حرفاء جدد وكيفاش تكبر الريزو نتاعك، ونعلموك زاده كيفاش تخدم ابارتير من لي زوتي دو ترافاي ديستونس، ونعلموك زاده كيفاش تستفاد من مواقع التواصل الاجتماعي باش تدخل منهم فلوس وتحصل منهم الفائده. وهكا تولي وقتك تستثمر في منفعتك وفي مصلحه طموحاتك. واحنا نوفروا لك دي ورك شوب اون ليني مع مدربين محترفين يتبعوك خطوه بخطوه. دونك ما عليك كان تقرر تكون الافضل وتبدا في المشروع اللي يحقق لك طموحاتك. فاش تستنى؟ احنا معاك اليوم باش تقرر باش تدخل في مرحله جديده في حياتك وتستغل لوبورتونيتي نيل اللي باش تخليك تنجح وتكون احسن فيرسيون من روحك. دونك كون ذكي وشجاع وما تضيعش الفرصه وهيا معانا وانجح كيفنا. مع اللي كان تكلمنا على الارقام نتاعنا والا تنجم تبعث لنا ميساج على الباج اوفيسيال نيل ديجيتال مول. Avec Nil Digital Mode, la richesse est à votre portée, mais ça se mérite.